بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله ومرحبا بكم في قناتكم برنامج في الماروك. أعتذر على التأخر في وضع الفيديوهات، كانت عندي شي ظروف خاصة بعداتني واحد شوية من يوتيوب، فدابا غنحاول نرجع للوتيرة اللي كنت كنخدم بها من قبل. في الفيديو السابق كنا وصلنا أنني إذا دخلت هنا ان نون ديوتيزاتور و ان مو دو باس ولا كانوا صحاح ولا تفاليدي كيدخل ليا لأون اوتر سين، ولا درت غوتور كنرجع لا سين الأولى. شا وإلا درت كيتي سواء هنا سواء هنا فغنخرج من البروغرام ديالي. اليوم غنزيدو جوج تحسينات بساط. التحسين الأول أنه إلا رجعت ما بغيتش هاد لي دو زون دو تكست يبقاو عامرين، إذا غنجي هنايا فين كنرجع إلا كليكيت على البوطون غوتور، هي دي لا ميثود سيت اون اكشن اللي خاصة بالبوطون غوتور. فهنا كنقول ليه رجع ليا لاسين الأولى، يكفي انني نجي تحت منها وندير لي زون دو تكست ونرجع لهم لو تكست ديالهم خاوي. شنو سميت لي زون دو تكست؟ سميتهم تي اكس تي نون و تي اكس تي مو دو باس. هاهما هنايا فغنجي هنا تي اكس تي نون بوان سيت تكست، ميثود واضحه سيت تكست، يعني كدير داك لو تكست اللي درتي ليه هنا هو اللي كتحطو في ديك لا زون دو تكست. لا ميم شوز تي اكس تي مو دو باس بوان سيت تكست وندير عاوتاني دو غيومي خاويين. لاحظوا الفرق دابا. فاليدي الى رجعت هاهما لي زون دو تكست خاويين. المسألة الثانية وهي المسألة الأساسية في هذا الفيديو هي أنه لاحظوا إذا جيت هنا ودرت فوزي ولكن جيت مثلا للمود دو باس وغلطت ودرت فاليدي ما كيدير ليا والو، راه نورمالمون ما دخلش لأن المود دو باس غلط، ولكن خصني فاش نغلط في واحد من هادو تخرج ليا اون بواط دو ديالوغ هنا كتقول لي راك غلطتي في لي زانفورماسيون عاود تاكد منهم. اما فاش ما كدير حتى شي حاجه دابا ليوتيزاتور اللي كيستعمل لابليكاسيون ديالك ما يعرفش فين كاين الاشكال. اذا غنكريو اون بواط دو ديالوغ كتقول ليه راك غلطتي. في امتى غنكريها؟ الا كليكيت على البوطون فاليدي. اذا البوطون فاليدي سميتو بيتا ان هو هذا اللي كاين هنا، ها لا ميثود سيت اون اكشن ديالو. اذا الا كانت لي زانفورماسيون صحيحه يعني هاد الافادي، الا ما كانتش صحيحه راه هي هاد الازادي اللي باقا خاويه هنايا. دابا غنعمروها، فغنجي هنايا وغنستعمل ما يسمى بالكلاس اليرت. دونك اليرت نسميها ايرور، يعني درتي اون ايرور ايغال نيو اليرت. وهنا كيدير ليا اون ايرور لان ما كاينش ان كونستركتور سون بارامتر ديال هذا كلاس اليرت. الا خصني هنا نعطيه ان بارامتر، وشنو هو البارامتر اللي كنعطيه هنا؟ هو لو تيب ديال هاد لابوط دو ديالوغ. فكندير ليه اليرت بوان اليرت تايب شتو بوان. وهنا كاينين 5 الانواع كنختار منهم، كاين كونفيرماسيون ايرور انفورماسيون نون وارنين. حنا ما ندوزوش عليهم كاملين دابا، يلا غنتكلموا على هاد ايرور هادو، يمكن نذكرهم في فيديوهات جايه ان شاء الله. هاد كونفيرماسيون غنتكلموا عليها ان شاء الله في الفيديو الجاي، اما اليوم غنتكلموا على هاد ايرور. مزيان انا كرييت ان اوبجي مع هاد لا كلاس اليرت. دابا خصني نعطيه ان تيتر، فغندير ايرور لوبجي ديالي بوان سيت تايتل ونعطينا لو تيتر، نقول اوثنتيفيكاسيون ايشوي. دابا خصني الميساج اللي غيبان لي في ديك لابواط دو ديالوغ، فغندير ايرور بوان سيت كونتنت تكست. هاد لا ميثود هي اللي كتكتب في الداخل ديالها لو كونتوني اللي بغيتي يبان لك في ديك لابواط، الميساج اللي بغيتي يبان لك. فغندير ليه هنايا لي زانفورماسيون سون فوس كوريجي سي فو بلاي. ايوا ونبين هاد لابواط دو ديالوغ باستعمال واحد لا ميثود سميتها شو. فكندير ايرور بوان شو انجستري خدم بروغرام. ما دابا ما مدخلش لي زانفورماسيون فدرت فاليدي لاحظتوها، ها هي اون بواط دو ديالوغ خرجت ليا. ها هو لو تيتر اللي درت اوثنتيفيكاسيون ايشوي، ها هو لو ميساج اللي كتبت لي زانفورماسيون سون فوس كوريجي سيل فو بلاي. وها هي هنا كتبان ليا ليرور شتا اون ايكون كتبين لي بانني اختاريت اون بواط دو ديالوغ خاصه بلي زيرور. الا درت اوكي كيخليني في لا ميم
فونيتر ديالي الا كتبت لي انفورماسيون كوريكت ولا تفاليدي راه كيدوز لوطخ سين. الوغ دابا واحد المساله اللي نزيدو، كيفاش نحيد هاد لونتيت هذا. الا بغيتي يبان لي غير هادشي، ما بغيتش يبان لي هاد لونتيت هذا اونتيت زايدينو ولا بغيتي تحيدو، ف كتجي هنايا وكدير ايرور، يعني لوبجي ديالك بوين سيت هيدر تكست، يعني واش بغيتي داك لونتيت يبان. الهيدر هو لونتيت. الا درتي سيت هيدر تكست ودرتي نول كتلغيه، مشى ها هو تلغى داك لونتيت هذاك. الا بغيت مثلا نحيد حتى هاد ليكون هادي، فنجي هنايا وندير ايرور بوين سيت جرافيك، مشى وندير عاوتاني هنا نول. فكتلاحظوا هو حيد ديال ليماج وحيد ديال لونتيت اون ميم طون. اذا هاد لا ميثود هادي سيت هيدر تكست هي مكلفه بلو تكست اللي بغيتي يبان لك في لونتيت. الا درتي فيها نول كيلغي لك لونتيت اصلا كامل. هاد لا ميثود سيت جرافيك هي اللي خاصه بليماج اللي بغيتيها تبان في لا بوات دو ديالوج. الا درتي فيها عاوتاني نول كتحيد لك ليماج كامله. اذا هنا بغيت ندير ان لونتيت ولكن بغيت ندير فيها انا لو تكست ديالي، فغنجي هنايا وندير erreur d'authentification مثلا. فاليدي حتى ها هو الميساج اللي كتبت ها هو بان لي هنايا. انت كتلعب بلا بوات ديالك كيما بغيتي. كنتمنى الفيديو يكون واضح، ولا يلاه تعلمنا اون سول بوات دو ديالوج، وان شاء الله في الفيديوهات الجايه غندوزو لي زوطخ بوات دو ديالوج. كنتمنى المسائل تكون واضحه، واعتذر مره اخرى على التاخير في وضع الفيديوهات. واللي عجبو المحتوى ما ينساش الاشتراك في القناه، جيم والبارطاج. والسلام عليكم ورحمه الله.